تعالى اقولك على سر خلطة محلات المخللات الحمراء وازاي نطلع الليمون احلى ما بنشتريه. محدش هيصدق ان انت اللي عاملاه في البيت. معايا 2 كيلو ليمون، غسلتهم كويس. هعمل فيهم علامات اكس من الرز بالسكينة. هفضل اكرر العملية دي في كل كمية الليمون اللي معايا. بعدها هجيب حلة وهنزل فيها كل كمية الليمون وهغطي الليمون بمية. هبدأ اشغل النار عليه لحد ما يستوي شوية. طبعا مية السلق الليمون دي مش بنرميها، ممكن نمسح بيها الشقة كنوع معقم، أو الرخامة كنوع مطهر وقاتل للميكروب. ممكن نحطه على شعرنا. احنا منرميش حاجة طبعا. بعد ما الليمون يستوي هبدأ أطلعه في مصفى عشان يصفي كل المية اللي فيه. بصوا شكل القمر ازاي يتحب كده. هحضر طبق فيه حبة البركة العصفر واحشي بيها الليمون كله. الليمون يعني عصفر معروفة. ده شكله بعد ما خلصتهم كلهم. هنجيب برطمان، هنزل بأول طبقة من الليمون. بعد كده هنزل بسر المحلات، عبارة عن دقة مكونة من فلفل أحمر وأخضر وثوم وملح، وهنزل بمقدار كوباية كبيرة. بعد كده هبدأ أكمل رص كمية الليمون اللي عندي كلها. أنا ضفت شوية فلفل أخضر معاهم، أنا بحبها مع الفلفل الأخضر، وده حسب رغبتك برضه، ممكن ما تحطوش. هنزل عليهم بمية التحلية، عبارة عن مية، ملح، فلفل أحمر مطحون، 4 معالق خل، ونص معلقة صغيرة سكر ممسوحة عشان تحافظ على المخلل أطول فترة ممكنة. ولكل كوباية مية معلقتين ملح ممسوح. هنزل بيهم لحد ما اغطي كمية المخلل كلها، وهقلبها كده. بصوا الدقة، ده شكله بعد ما استوى أحلى وأنضف من أي محل مخلل. واديني قلتلك سر الخلطة، جربيها وقوليلي، صدقيني هتدعيلي.